العب جبتك. يلا انت ايه بقى؟ هجيبك يعني هجيبك. ترابيزه بجد؟ طب خد كده. لا ازاي؟ عارف بتاع لونه كده احمر؟ لا انت ما تقوليش انت ايه يا عم. طب انت ما تقوليش انت ايه يا عم. العب جبتك، تعالى خد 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 يا ابن اللعيبه. ايه ده يا عم؟ اتحرك يا عم، في ايه؟ مش راضي. احمد يا احمد يا احمد، اهو اهو اهو. عامل ايه؟ يا لهوي. ماشي ماشي ماشي. وفين هو؟ فين هو؟ فين هو؟ فين احمد؟ احمد باشا رحت فين يا معلم؟ رحت فين؟ في الحمام يمكن؟ لا. طب نضرب واحده قنبله كده نضربه؟ لا. الواد راح فين؟ فين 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 فين؟ طيب يمكن ده؟ لا ده. ايوه ايوه حبيبي. تعالى بس خد اقول لك، تعالى تعالى تعالى. ما تخافش، تعالى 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 تعالى. خد يا معلم، هجيبك هجيبك هجيبك. كسبت انا خلاص يا معلم، كسبت. ماشي. اي خدمه. انت ايه؟ انا ايه؟ انا شبه الترابيزه. لا يعملوها ايه ترابيزه؟ انا كرسي. عبيط عبيط. يا لهوي ده جه تاني. يا رب ما يشوفني، يا رب ما يشوفني. اضرب يا حبيبي، لو عرفت تجيبني ايه جيبني. اضرب اضرب. الهيلث بتاعك بينزل، خلي بالك. اضرب. خد دي. اي خدعه يا معلم. يا ابن الله. هيه ضحكت عليك. ان شاء الله مش هتشوفني. ايه انا ايه؟ انا كنبه. هقول لك يعني انا ايه. رحت فين؟ لا انا مش في المطعم. مش هقول لك انا فين. انا احمد باشا. احمد باشا احمد باشا احمد. ان شاء الله هتخسر. احمد باشا احمد باشا احمد باشا. يا رب ما يشوفني. احمد باشا اهرب اهرب. رحت فين؟ ان شاء الله اكسب. معلم طب اتحرك انا. طب انا هتحرك اهو. ايه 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 نط. ما بتنطش؟ اه يا لهوي يا لهوي. اجري اجري. كسبت. خلاص يا حبيبي انا كسبت.